انت السيد مقبل كنت تقطع فيه وتهدر فيه، وكي جا لهنا زعما تسلم وتعنى. لا غير راهي ميتة يا حنوني، راني وين نضربها ما تجيش. وائل حكى لي واحد l'affaire، بالك كش ما يلا معاه وخلاص. راك من نيتك الزقزوق صاحبي، يا ودي هذاك فرشه وكاش كاع، من نيتك تسنى فيه يجيب لك les affaires هكذا. هادي ما عندوش بزاف صاحبي، خدمت معاه affaire، راك تعرف صاحبي، دارها بيا كاع ماشي شابه. صح، انا السيد نعرفه بالكوستو، jamais تعاملت معاه ودار لي هذه في هذه، سيد كازوز. زوق ما عندهاش بزاف صاحبي، خدمت معاه affaire تاع les tablettes وكذا، من راح في 20 مليون، اني 10 و10 نحلل صاحبي، نجري موراه وين وراه، راني بعيد راني بعيد، الان عليك مازال ما ديتها صاحبي. يا هشام، بالك السيد ما عندوش، déjà راك خدمتها لي على بالك، ولا نديرو حاجة شابه، نتبعوا الكذاب الباب الدار وكيما جات في اخر. يا خويا الزغزوق، انا راني نبهتك صاحبي، ودير حسابك منه، فاهم، ودبر راسك. السلام عليكم، واش خوتي؟ يا وائل، صاحبي غيبه صاحبي، وراه؟ انا رانا مع واش. اش كاين وائل؟ راك مليح حنوني؟ لاباس؟ ولا غير ناس؟ خلينا روبلو، ما تسقسي ما تعيط. هذا بلا ما الزقزوق، نسيتك شوية ديك l'affaire، هذه السمانه نعيط لك على الخدمة. على بالي بلي ما تنسانيش خويا وائل، ماشي كيما شي ناس يهضروا شي داير هما ماشي capable عليهم. زين اخويا، راك في البال، بس شنو درا يبان؟ خلي واقف الستر وخلاص حنون. معليش، الله يفرحكم خوتي، انا دوك عندي خدمة. تهلا في روحك وائل، الله يعطيك الخير حنون. ولا غير خلعتني يا هشام، انت السيد مقبل كنت تقطع فيه وتهدر فيه، وكي جا لهنا زعما تسلم وتعنى، ماشي يا رجله هذه كاع صاحبي. الزقزوق صاحبي، في الدنيا هذه باش تغلي صوالحك لازم تكون كلبه خالتي، فاهم، في وجه تضحك وتعنق وتعرف في ظهره صاحبي. ولا لا يا صاحبي، هذو les gestes ما يديروهمش رجال. تا السيد مقبله تمشر فيه، ودوك هذيك هي جا تسلم عليه وتعنى، عيشها راجل، الدنيا موت موت. ان شاء الله يسهل عليك حنوني، لازم دير هكا باش تعيش، déjà في الجزائر لازم double face. نحن في زمان تجلس مع الرجل فيضحك امامك في وجهك، اذا غادرت من عنده غير وجهه الى وجه اخر وبدا يسبك وبدا يشتمك. في زمان الغدر، في زمان تقلب الوجوه، في زمان يضحك الرجل امام الناس بوجه، فاذا ما غادر من عندهم اتى بوجه اخر، ومن عاش بوجهين مات لا وجه له.